السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بموضوع جديد. هيدي بي ام سيري 1 سيري 1. في عندها مشكلة انه احيانا انت وماشي بالسيارة بصير فيديو معك شيء اسمه DTC وعلامة التصحيت وما بتصحيت، والسيارة ما بقى تاخذ بنزين. قد ما دعست بنزين خلص يعني بيعطيك ماكسيموم 3000 ماكسيموم. بهالوضع هذا هو بيخمل، او الكمبيوتر تبعت الABS والDTC يعني من زمان كان الABS اذا عطى عطل فيك تعطي بنزين، يعني فيك تدعس دواسة البنزين وبتمشي السيارة عادي. بس بالDTC بيجبرك او بيجبر الكمبيوتر تبع السيارة، يعني بيعطي رسالة من الكمبيوتر تبع الABS الDTC للكمبيوتر تبعت السيارة رسالة انه انا عندي مشكلة، السيارة عم تزحت او في شيء في خلل بالدواليب يعني بالاربعة. بهالحالة هون الكمبيوتر تبع السيارة بيعطي رسالة امر انه ما بقى تاخذ السيارة بنزين، حماية للشخص اللي عم يسوق السيارة مشان ما يصير يعمل حادث. بس المشكلة هون وقت اللي بتعمل سكانر بيعطيك صفر، ما في ولا عطل. تفوت على الABS ما في ولا عطل. لذلك نحن هلا حاطلع بالسياره اذا معي وقت وصور طريقه الفحص كيف حتكون انت وماشي بالسياره، لايف داتا تبعت الاربع دواليب، ونشوف الفرق اي دولاب عم يعطي رساله انه في تصحيح. هو الطريق يعني نظيف. لذلك خلوكم معنا وان شاء الله خير. هنطلع جولة هلا بالسيارة وإن شاء الله ببين معنا العطل. أول شيء مثل ما لنا شايفين هون ما في عنده ولا عطل، السيارة تدعس بنزين عادي. هيدي DTC وقت أنا بكبسها لهي بيضوي معنا هون DTC. أوكي، يعني شغال كل شيء طبيعي. طفيته. إذا بفوت أنا على سكانر هلا DTC ريد بيقول لي ما في عنا ولا عطل. تمام. إذا بفوت على اللايف داتا هون رادزنزوغن الدواليب يعني عنا هون هنتن لينكس يعني ورا شمال، فورني رشت هنتن رشت هنتن لينكس. يعني انا بدي اخد هاي، يستحسن ناخدها هيدي ديسبلاي، وهيدي كمان نفس الشي. وعنا هيدي كمان. بنلاقي السيارة هلا قد ما تدعس بنزين رجع اخد. واضح التصوير، ما كل الوقت بتعملها هي، بس بدنا ننتبه. لاحظ على واحد في اختلاف كتير. هذا اللي تحت على اليمين ما حقدر اقراه مظبوط، مكتوب عنا هنتن ريشت يعني ورا اليمين، تلاقي هدوليك بخط ساوي
بس هذا اليمين ورا مخربط. ان شاء الله تكونوا عم تشوفوا الاختلاف. اختلاف واضح. نشوف هون رجع ضوي، هذا شفتوا بضوي وبيطفي وبطل تاخد السيارة. بس وقت اللي بضوي انا هذا السيارة بتاخد كعادي، فيك تمشي فيها عادي جدا جدا، ما عنده ولا مشكلة اذا بتكبسها للكبسة هيدي. يعني احنا هلا بهالوقت هذا مثل يعني عطلناه وبتمشي نظامي. المشكلة انه السيارة الجير تبعها منه اوتوماتيك، يعني بنفس الوقت عم صور، سامحوني. نرجع لورا. نوقف. ارجع طفيته انا لهيدا، هلا طفيته. نرجع نجرب كمان مرة. رجع ضوى لوحده. بهالوقت هذا هون هو شو بفكر عم يصير في تصحيح بالسيارة، مثل ما حكينا لك. ها بلشت تنتع هي السيارة، ما عم تاخد ساعة، بتاخد ساعة لا. لاحظ الاختلاف، اللي تحت على اليمين بيختلف نهائيا. تمام. ما بقى تاخد بنزين، وقت اللي بيضوي بيعطلوا. عطل، ما بقى في بنزين. اوكي. مثل ما حكينا العطل صار واضح. إذا برجع هلا بقرا الأعطال، أيام بيعطي أخطائها، أيام بيعطيك، بس هالحالة هيدي ما عم يعطي نهائيا. لذلك بده تصليح السنسور ورا، أو اللي بسموه هذا عنا بسموه الأنتريبس فيلي، في عليه هيك رينج. هلا اللي حابب يعرف التوضيح يكفي الفيديو، واللي منه حابب يطفي، منه مشكلة. على كل الأحوال هذا هون اللي هو الأبي اس شتويجريت، الكمبيوتر تبع الأبي اس، أو هدول السنسورات 1 2 3 4. يعني نحن عنا هون هنتن رشت اللي ورا على اليمين اللي كان مضروب معنا. اوكي. هدول بيعطوا رسائل على طول للكمبيوتر. اذا واحد بيقصر من السرعة بيعرف هو يمين او شمال او وين التصحيح بيكون، يعني تقريبا. هلا انا فت على الانترنت لحتى اوضح لكم الموضوع اكثر. مثل ما شايفين هون هذا السنسور هون، هذا هو، هذه مثال يعني. وهيدي بتيجي بالتربيعة او بالانتريبس فيلي بالالماني اسمها. وقت اللي بيبرم هذا بيصير في عنده تقطيع، يعني 0 1 0 1 0 1. هالرسالة اللي هي بتوصل للكمبيوتر. تمام.
هاي الرسائل. هون موضح أكتر كصورة. إذا شايفين هون الصورة هيدي ما فيها أونة من دون ABS، وهيدي مع ABS. أوكي، إذا منلاحظ هذا الشيء اللي مرق من هون، وتفاجأ الشوفير صار عنده برمة الدولاب من هالبرمات هدول أخف أو أقل أو أسرع. أوكي، من دون ABS راحت السيارة لبرا. مع الABS بيقدر يعير السيارة ويدله بخط مستقيم. إن شاء الله توضح الفكرة. هذا الABS اليونت تبعه، هاد الترمبة، وهون تبعين الزيت. إذا منيجي لهون، هلا هون في الواحد يوقف الكاميرا إذا بده ويقرأ المعلومات هيدي، ما ضروري. المهم هدول السنسورات، 2 قدام و2 ورا. مثل ما شايفين هون البرمة، وهذا الرسالة. نفس الشيء هون البرمة والرسالة بتعطيها للكمبيوتر. خير، بهيدي السيارة إذا منلاحظ هون هذا اللون أصبح السنسور عم يدق هون. يعني هذا مفتاح أوكي، بس نحن حنقرب عليها لهيدي هون هيك. إذا منلاحظ إذا هذا قريب عليه بصير بدق. هلا في الواحد يشيل السنسور لبرا ويحط له رونديل، يعني ما بعرف شو اسمه، انتلاك شايبة، بصير المسافة أعلى شوي صغيرة، بس هو عذاب. يعني يستحسن الواحد يغير هذا الرينج لبرا، يشيله ويحط واحد جديد ويغير السنسور تبعه. هذا كل المشكلة، انه السنسور منه مضروب، ولكن العطل بهيدي القطعة. يعني المقصد إذا كان هذا عالي، هذا عالي هون شوي، اوكي، وهون أخفض منه، تصير الرسالة بتيجي هون خطأ. بدل ما تكون ساوية مع بعضهم بتيجي هون علامة غلط. إذا كانت بأول صورة هون، المقصد هون كل برمة هون 0 1 0 1 0 1. يمكن إذا كان وحدة مكسورة أو وحدة عالية أو في وسخ هون أو أي شيء، بتصير المسافة اللي هون بتختلف، بصير بيعطي رسالة غلط. هذا هو كل شيء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.